عطونا السمية اللي كنعطونا في سبلاط صرا بلاط طلق صرا بيب. Poisson, poisson صغيرة. ممكن ما تلاحظوا دابا راه ركبنا الكرباتور، ضمنا لها ثلاثة joints العظومة هنا على اساس انا باش ما يسكتش الكادر، حيت خاصها البيبان مكودية. اللي ما كاينش البيبان مكودية ما تلاحظوا هنا ها هو داك شوية l'espace. الا ما درتيش لها ثلاثة عظومة هنا ما غاديش تعطيك الزيارة تما، غتعواجك البيبان، غتعواجك الكابتور من هنا غادي تلصق ال poisson، تولي تلصق. الا عواجت الكابتور من هنا غادي يولي ال poisson تلصق. داكشي علاش ركب الكابتور ديالك، عطيك l'espace هنا جيت ال soupape مزيان، جيت دير ال soupape من تما مسائل كتجيب الصفا، كتجيب الصفاي ديالها، الصفاي كنضرب الصفاي بجوج، يعني كانت شي خطه كتصفى كتبقى ال tuyau ديالها d'origine. الله يحفظك اخويا، الله يكرمك رشيد. تركبوا لها الاخوان هاد العظومه، كنطلبوا هاد الكوله، نطلقوا هاد الكوله من هنا. علاش؟ على اساس انها باش ما تنفس هاد العظومه، ما يكونش شوية ديال الخلل، كنسدو بهذيك الكوله، الكوله l'hermétique. وغنديرو la marche، بسم الله. بس راه باقا جديدة. هو لا برد لا والو. هادي خصها الفلتر ديالها، خصها الفلتر ضروري، هو فلتر كبير حيت نسيو بيه دابا. يلا راه ندير حقه وطريقه. وبالنسبة لهاد ال poisson هذا هو التيجي ديال l'essence، هذا تيخدم مع ال poisson، هذا كيمشي تسمى double starter، هذا تيخدم مع ال poisson. تيخصك ليه الجعبه ديالو، كتجر جوج كوابل بحال الشكل ديال الطروه، كتجر جوج كوابل، جر ديال ال poisson كتجر ديال starter. يعني ملي كتكمل الكسيرات نكون كل على حده. غادي تلاحظوا هنا ندخل لكم هاتي دابا تبان. كتلاحظوا هو تيبان لكم هو هذا تيجبد l'essence، كتورك عليه كيدفن l'essence، لما عطاك كيدفن l'essence. ملي كتدخل ال poisson كتعاود تجعر الموتور، ملي كتعمر ليها مزيان، ملي كتوصل la fin ديال ال poisson هذاك كيدفن شوية l'essence كيجعر الموتور. غادي نسيو الله يستر لك اخي. ليه؟ الله يستر لك. شنو هذا المشكل؟ والله تعرف. السلام عليكم.